هذوك الموريتانيين اللي كيجيب لهم الله راهم ربحوا المغرب، حيت غيت ربح فرطوطو في جولة رسمية. واش كيجيب لكم الله انكم فعلا راكم ربحتوا المغرب؟ راكم غالطين اصاحبي، دايرين ديك الحالة، سادين ال circulation، الشوارع عامرين، رابح لكم فرطوطو عندنا في المغرب بحال الهبيل، ها الصفاره في اللايفات ودوك السليكات في رجليه كيخربط فيهم بحال ما هكا. ها واش تيجيب لكم الله انكم نتوما قدكم قد المغرب؟ عندكم بعدا اكتفاء ذاتي بحال المغرب؟ عندكم مستشفيات وملاعب بحال المغرب؟ ها عندكم بنيات تحتيه بحال المغرب؟ ما عندكمش. donc ما عمركم ما تقدروا تربحوا المغرب، فهمتيني؟ ما عمركم ما توصلوا للمغرب. موريتانيا راه دايرة بحال العيون عندنا في المغرب، والعيون واقيلا احسن منها، فيها بنيات تحتيه احسن من موريتانيا. تقاو الله شوية، ومع عدم احتراماتي للشعب الموريتاني، هذاك الشيء اللي درتو راه تبهديل وتفاهه، والله العظيم الا تفاهه. نهار تقولوا انكم ربحتوا المغرب، ربحونا في كره، ربحونا في شي مسابقات عالمية معترف بها. اما موريتانيا لا في كره، في جميع شتى المجالات ما كايناش موريتانيا، فهمتي؟ لا مجال المقارنة مع المغرب، هربانين عليكم 70,000 سنة ضوئية، بغيتو ولا كرهتو. نتوما الزواج عندكم في موريتانيا صاحبي، ليلة الدخلة هذاك اللي كيدخل على مرتو قدام بنادم، شنو فاش رابحين المغرب نتوما؟ فاش؟ ها قولوا لي فاش ربحتو؟ ربحتو فرطوطو عندنا في المغرب داير بحال الهبيل، كيقيل في اللايفات، ها الصفاره صافي خارجين مرونينها وموقفين ال circulation والوقت واقفة في موريتانيا. نهار تقولوا ربحتو المغرب، نهار توليو بحالنا وتوصلوا للمستوى ديال المغرب، ديك الساعة ممكن تفكروا تقولوا خاصنا نربحوا المغرب. ومع عدم احتراماتي للشعب الموريتاني، تقبلوها كما بغيتوها. السلام عليكم.